بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي القسم العلمي بمدارس النجم الساطع الليبية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بالصحة والعافية إن شاء الله. أبنائي وبناتي، المرة اللي فاتت إحنا اتكلمنا عن دورة الطمس أو دورة الحيض أو الدورة النزوية أو الشهرية، وشفنا إزاي بيتم التنظيم الهرموني لهذه الدورة. طبعا الدورة بتتكرر كل 28 يوم تقريبا إذا لم يحدث إخصاب للبويضة. النهاردة بقى عايزين نقول ماذا يحدث لو إن البويضة تم إخصابها. احنا اتفقنا قبل كده ان الحيوانات المنوية اللي هي الامشاج المذكرة بتتقابل مع البويضة اللي هي المشيج المؤنث في قناة بالوب او قناة البيض، حيث يحدث اندماج بين احد الحيوانات المنوية وبين البويضة فيما يعرف بعملية الاخصاب. اذا الاخصاب بيتم داخل قناة البيض او قناة بالوب. طيب، الزيجوت الناتج عن عملية الإخصاب ماذا يحدث له؟ أولا لازم ناخد بالنا كويس إن الزيجوت ده عبارة عن خلية واحدة نتجت عن اندماج خلية الحيوان المنوي مع خلية البويضة، فعملوا خلية واحدة اسمها الزيجوت أو اللقاحة، تحتوي النواة بتاع الزيجوت على العدد الضعفي للكروموسومات اللي هو 2N، لأن الحيوان المنوي نواته فيها 1N، البويضة نواتها فيها 1N، لما يندمجوا الاثنين مع بعض يبقى الزيجوت بيحتوي على 2N. طيب، ال 2N بقى اللي موجودة في خلية الزيجوت، كيف تتحول هذه الخلية إلى جنين كامل التكوين؟ ده العنصر الأول من عناصر حصتنا النهاردة اللي بنصفه بكلمة تنامي الجنين. الزيجوت عندما يتكون داخل قناة البيض يبدأ يتحرك بتأثير الأهداب الداخلية الموجودة في قناة البيض في اتجاه الرحم، وبتستمر الرحلة داخل قناة البيض إلى أن تصل الزيجوت إلى الرحم، بتستمر 5 أيام. خلال ال5 أيام دول إيه اللي بيحصل؟ بنقول ينقسم الزيجوت عدة انقسامات. وهنا أنا بسألكم يا ترى إيه نوع هذا الانقسام اللي بيحدث في الزيجوت؟ مين عارف؟ طبعا جسم الجنين بيحتوي كل خلاياه على 2N، والزيجوت بيحتوي على 2N، يبقى إذن معناته إن الخلايا الناتجة تحتوي على نفس عدد الكروموسومات في الخلية الأصلية. يعني إذن الانقسام هنا انقسام إيه؟ انقسام ميتوزي أو غير مباشر. في نهاية ال5 أيام اللي بيستغرقها حركة الجنين داخل قناة البيض، بيكون الزيجوت ده اتحول إلى كتلة كروية الشكل مجوفة عديدة الخلايا. هذه الكتلة عديدة الخلايا المجوفة هي اللي بنسميها الجنين. عندما يصل الجنين إلى الرحم يبدأ ينغرس في بطانة الرحم. انغراس الجنين في بطانة الرحم بنسميها عملية الغرس، ودي تعتبر البداية الحقيقية لفترة الحمل. طيب، كويس قوي. عندما ينغرس الجنين في بطانة الرحم طبعا عملية الانقسامات فيه بتكون نشطة، وبالتالي بيحتاج إلى مواد غذائية كثيرة، بيكون عنده فضلات كتير عايز يتخلص منها. فكيف يتم تبادل المواد بين الجنين وبين جدار الرحم، يعني جسم الأم، خلال هذه الفترة؟ بنقول عندما ينغرس الجنين في بطانة الرحم بيبدأ تتكون من جسم الجنين زوائد عاملة زي الأصابع كده، بنسميها الخملات. هذه الزوائد اللي بنسميها الخملات اللي جاية من جسم الجنين بتدخل في تجاويف. التجاويف دي موجودة في جدار الرحم. الخملات اللي اتكونت من جسم الجنين والتجاويف اللي اتكونت من جدار الرحم، الاتنين مع بعض بنسميهم المشيمة.
إذن المشيمة هنا ذات منشأ مزدوج، بمعنى إن المشيمة بتتكون جزئيا من أنسجة الجنين وجزئيا من جدار الرحم. طيب، في المشيمة بيتم التبادل بين دم الأم وبين دم الجنين، بس السؤال يا ترى دم الأم بيبقى متصل اتصال مباشر مع دم الجنين؟ يعني هل الشعيرات الدموية الموجودة في الخملات بتكون متصلة مع شعيرات دموية بتاعة الأم اللي موجودة في جدار الرحم؟ الإجابة لا، لا يمكن أن يكون هناك اتصال مباشر. طب ليه؟ ليه ما فيش اتصال مباشر بين دم الجنين ودم الأم، أو الدورة الدموية للجنين والدورة الدموية للأم؟ بنقول فيه سببين. السبب الأول إنه ضغط دم الأم يمكن أن يؤدي إلى قتل الجنين. يعني لو كانت الشعيرات الدموية للأم متصلة مباشرة مع الشعيرات الدموية للجنين، يبقى ضغط دم الأم هيؤدي إلى قتل الجنين. السبب الثاني إنه لو كان هناك اختلاف بين فصيلة دم الأم وبين فصيلة دم الجنين، فده ممكن أن يؤدي في حالة الاتصال المباشر ممكن أن يؤدي إلى تلزن، يعني تجمع، يعني تجلط لدم الجنين، وده بالتالي أيضا هيؤدي إلى موت الجنين. إذن معناته إنه الدورة الدموية للجنين لا تتصل مباشرة مع الدورة الدموية للأم، ولكن بيكون في غشاء رقيق يفصل بينهم ويسمح بالتالي بتبادل المواد المختلفة بين جسم الأم وجسم الجنين. إذن هنا نسأل نفسنا سؤال: إيه وظائف المشيمة؟ نقدر إن احنا نجمل وظائف المشيمة في عدة نقاط. النقطة الأولى من وظائف المشيمة، يعني لو جينا هنا وقال لك ما هي وظائف المشيمة، فبنقول إن وظائف المشيمة أول حاجة بنقول تسمح بانتشار، خلي بالكم من كلمة انتشار دي، تسمح بانتشار المواد الغذائية منين لفين؟ بنقول من دم الأم إلى دم الجنين. وخلي بالكم ليه أنا بقول لكم خلي بالكم من كلمة انتشار؟ لأن احنا عارفين أن الانتشار هو انتقال المادة خلال غشاء شبه منفذ من التركيز الأعلى إلى التركيز الأقل. إذن ما فيش اتصال مباشر، ولكن هناك غشاء رقيق يفصل بين دم الجنين ودم الأم. الوظيفة الثانية للمشيمة بنقول إن هي تسمح بانتشار الفضلات. المرة دي بنقول منين لفين بقى؟ بنقول من دم الجنين إلى دم الأم. الحاجة الثالثة بنقول إنه المشيمة بتسمح بانتشار الأجسام المضادة من دم الأم إلى دم الجنين. وخلي بالكم انه الاجسام المضاده اللي بتتنقل اثناء فتره الحمل من دم الام الى دم الجنين بتقي الجنين من الكثير من الامراض، خصوصا لما يكون لسه جنين صغير او طفل صغير جسمه لا يتحمل التعرض المباشر لعوامل او المؤثرات اللي موجوده في البيئه الخارجيه. الحاجه الرابعه والاخيره من وظائف المشيمه بنقول ان المشيمة بتفرز هرمون البروجسترون بعد توقف الجسم الأصفر. الجسم الأصفر اللي هو بيفرز أساسا البروجسترون،
المفروض ان هو عبارة عن حوصلة جراف الفارغة بعد انطلاق البويضة منها. هذا الجسم الأصفر عبارة عن جسم غدي بيفرز البروجسترون. البروجسترون بيجهز بطانة الرحم عشان استقبال الجنين، لكن بعد عملية الغرس بنجد ان جسم الجنين بيفرز هرمون يبقي على الجسم الأصفر نشط لفترة معينة. هذه الفترة على فكرة لا تتجاوز 3 أشهر. بعد ال3 شهور بيضمر ويتحلل الجسم الأصفر، يعني معناته مش هيبقى فيه بروجسترون. طب لو ما فيش بروجسترون هيبدأ جدار الرحم يتقلص ويطرد الجنين، وبالتالي يحدث إجهاض. عشان الحكاية دي ما تحصلش بنجد إن المشيمة هي اللي بتفرز البروجسترون بعد توقف الجسم الأصفر عن إفراز هذا الهرمون. عشان كده البروجسترون لازم يظل يفرز في جسم الأم طوال فترة الحمل، عشان كده بنطلق عليه اسم هرمون الحمل اللي هو هرمون البروجسترون. طيب، طبعا الجنين طوال هذه الفترة عمال الخلايا بتاعته تنقسم والحجم بتاعه بيزيد. لما يزيد حجم الجنين في هذه الحالة بنجد انه بيحاط بأغشية بنسميها الأغشية الجنينية. الأغشية الجنينية 3 أغشية، من أهمهم غشاء بنسميه غشاء الأمنيون. بنسميه غشاء الأمنيون. غشاء الأمنيون ده واحد من 3 أغشية بتحيط بجسم الجنين. هذا الغشاء اللي هو الأمنيون بيحيط بالجنين داخل تجويف. يعني لو افترضنا دلوقتي ان ده عبارة عن الرحم اهوت، وديت عبارة عن البطانة، الجنين مغروس هنا اهوت. عرفنا ازاي؟ لما يكبر الجنين في الحجم يبدأ يحاط ب3 أغشية، منها الغشاء الدهوت اللي بنطلق عليه اسم غشاء الأمنيون، وده بيكون له تجويف. التجويف ده محتوي على سائل بنطلق عليه السائل الأمنيوتي. يبقى ده عبارة عن الجنين، ده عبارة عن السائل الأمنيوتي، وده عبارة عن غشاء الأمنيون. غشاء الأمنيون. السائل اللي احنا سميناه السائل الأمنيوتي اللي هو بيحيط بجسم الجنين داخل الرحم له وظائف متعددة. الوظيفة الأولى إنه هو بيحمي الجنين من الصدمات. الوظيفة الثانية إنه هو بيحمي الجنين من الاحتكاك الميكانيكي أو الصدمات الميكانيكية، لأنه غير قابل للانضغاط. خلي بالكم بقول غير قابل للانضغاط، عشان كده بيحمي الجسم الجنين من الصدمات الميكانيكية اللي ممكن تتعرض لها الأم. الحاجة الثالثة إنه بيسمح بحرية حركة الجنين داخل الرحم. بنجد إن الجنين داخل الرحم بيتحرك يمين وشمال وفوق وتحت. السائل اللي بيحيط بيه ده بيديله حرية الحركة داخل الرحم. الحاجة الأخيرة من وظائف السائل الأمنيوتي إنه هو بيسهل انزلاق الجنين إلى الخارج عند الولادة، لأنه قبيل الولادة مباشرة بينشق جدار الأمنيون دهوت وينزل السائل الأمنيوتي، عرفنا ازاي، من الرحم إلى عنق الرحم إلى المهبل، وبالتالي يخلي الطريق بتاع الجنين أثناء الولادة عبارة عن طريق زلق، بمعنى انه الجنين يتزحلق بسهولة ويخرج خارج جسم الأم أثناء عملية الولادة. يبقى لما يجي يقول لي ما هي وظائف السائل الأمنيوتي، فبنقول السائل الأمنيوتي له 4 وظائف. الوظيفة الأولى رقم 1 حماية الجنين من الصدمات. الحاجة الثانية بنقول إنه هو يحمي الجنين من الاحتكاك. الحاجة الثالثة إنه هو يسهل حركة الجنين داخل الرحم.
الحاجة الرابعة بنقول إنه يسهل انزلاق الجنين أثناء الولادة. ده طبعا بالإضافة إلى أن هذا السائل لأنه زي ما قلنا غير قابل للانضغاط فبيعمل كوسادة للجنين أثناء فترة الحمل. يبقى إذا ممكن نضيف أن هو يعمل كوسادة للجنين أثناء الحمل. طبعا عندما يكبر الجنين في الحجم وتتكون الأعضاء الأساسية بتاعته، بمعنى أن احنا ممكن نشوف له رجلين وإيدين ورأس وبطن والكلام ده كله، في هذه الحالة بيطلق على الجنين اسم الفيتوس. بنسميه إيه الجنين بعد تكوين أعضائه الرئيسية؟ بنقول يسمى الجنين بعد تكوين الأعضاء الأساسية بنسميه إيه؟ بنسميه الفيتوس. هنا المشيمة ما يكفيش الانتشار المباشر بين المشيمة وبين جسم الجنين، ولذلك بيتكون تركيب معين يوصل المواد الغذائية من الأم إلى الجنين ويوصل الفضلات من الجنين إلى الأم. هذا التركيب عبارة عن جزء أنبوبي بنطلق عليه اسم الحبل السري. يبقى إذن الحبل السري هو عبارة عن تركيب أنبوبي يصل بين المشيمة وبين جسم الجنين. طيب الحبل السري ده يا ترى بيوصل المواد المختلفة بين الجنين والأم إزاي؟ بنقول لأنه يحتوي على 3 أوعية دموية، شريانين بنقول عليهم شريانين سريين، ووريد بنقول عليه الوريد السري. الشريانين السريين بيحملوا دم غير مؤكسج. مين الشاطر بقى اللي يقول لي اتجاه الدم فيه بيكون منين لفين؟ هل من الجنين للأم ولا من الأم للجنين؟ بنقول دم غير مؤكسج، يعني دم ما فيهوش أكسجين، يعني دم فيه ثاني أكسيد كربون، يعني دم فيه فضلات. إذا معناته في الشريانين السريين بينتقل الدم من جسم الجنين إلى جسم الأم حاملا الفضلات الناتجة عن أيض خلايا الجنين. الوعاء الثالث عبارة عن وريد بنسميه الوريد السري. الوريد السري بيحمل دم مؤكسج، وبما انه يحمل دم مؤكسج يعني فيه اكسجين، يعني فيه غذاء كمان. يبقى معناته الدم المؤكسج ده ايه حركة او اتجاه حركته؟ بنقول انه بيتحرك من المشيمة الى جسم الجنين، يعني من جسم الام الى جسم الجنين. يبقى اذن الحبل السري عبارة عن تركيب يصل بين المشيمة وبين جسم الجنين، ويحتوي على 3 أوعية دموية هي شريانين سريين يحتويان على دم غير مؤكسج، ويتحرك الدم من الجنين إلى المشيمة يعني إلى جسم الأم. والوعاء الثالث هو وريد بنطلق عليه اسم الوريد السري، وده يحمل دم مؤكسج وينتقل من جسم الأم إلى جسم الجنين. تعالوا دلوقتي بقى نشوف إيه الواجب اللي علينا في حصة النهاردة. أول حاجة هنكتب مع بعض الواجب. السؤال الأول: أين تحدث عملية الإخصاب؟ السؤال الثاني بنقول: كيف ومتى يصل الجنين إلى بطانة الرحم؟ السؤال الثالث: ما وظيفة كل من المشيمة والسائل الأمنيوتي والحبل السري؟ نتقابل إن شاء الله في لقاء قادم.